السلام عليكم الاخوه الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. آه، ما تنساوش عافاكم تضغطوا على زر الاشتراك وديروا جيم وبارطاج، هذا فضلا وليس امرا. اليوم فيديو جديد، معلومه جديده. كما كتشوفوا معايا جبت لكم هذا السيرو اللي هو اكيندكس. فيه سيرو بالنسبه للزادلت وفيه سيرو بالنسبه للزونفون. غادي نبدا لكم بالسيرو بالنسبه للكبار. بالنسبه هاد السيرو هذا اكيندكس للكبار. كياخدوه الناس اللي من 15 سنه للفوق. الناس اللي عندهم سعال جاف على المدى القصير، يعني مده العلاج 5 ايام. تتخذ 3 جرعات في اليوم، يعني معلقه في الصباح ومعلقه من بعد الغداء ومعلقه من بعد العشاء. الثمن ديالو كيدير 31 درهم و50 فرنك. بالنسبه لهذا الدواء هذا السيرو هذا ما يمكنش ياخذوه الناس اللي عندهم حساسيه من بعض المكونات اللي فيه. بالنسبه للناس اللي عندهم ضيق في التنفس. بالنسبه للمراه الحامل ما تاخذوش، المراه المرضعه حتى هي ما تاخذوش. ومده العلاج كما قلت لكم 5 ايام. ديك الساعه الانسان لا خدا هاد السيرو مده 5 ايام وما فاتوش الحال كيخصو ياخذ لونتيبيوتيك. بالنسبه لهاد السيرو هذا ابتداء من 15 سنه الفوق. بالنسبه للسيرو بالنسبه لي زونفون، كياخدوه الاطفال اللي عندهم سعال جاف، يعني من 6 سنين حتى ل 15 سنه. مده العلاج 5 ايام. كيتخاد 3 جرعات في اليوم. الثمن ديالو كيدير 19 درهم و40 فرنك. هادشي اللي كاين فيما يخص هذا الفيديو. ما تنساوش عافاكم تضغطوا على زر الاشتراك وديروا جيم وبارطاج. بارطاجيو الفيديو اللي تاعهم الفائده. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى فيديو قادم، واللي عنده شي استفسار ولا شي حاجة مرحبا. أنا غادي نجاوبكم. والسلام عليكم ورحمة الله، إلى فيديو قادم إن شاء الله.